واللي خد الذهب وحطه في الشنطة هو بلا عشان كمان فيفي اسمح لينا يعني ايه مش فاهم حرامي يعني مقلب كده يا ماجد انا امك انا يا ماجد انا والله لحظه استنى انا اختك يا ماجد ام لا انا هاخد معاكي سيلفي بقى استني بقى وانا سيلفي ومفتاحه يا نهار اسود انا خانقك كده اهو يا ستي يا ختي كده تعال اهي خلي بالك من فيفي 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 شربت المقلب يا مجد يا ماجد شربت المقلب بتاع فيفي خلي بالك من سن بالله لردها لك تفضلي ردها طب ليه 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 مش هنساها لك في زبتك هردها لك طبعا طب اتدخلت عليك ولا بتخرج دخلت عليك طبعا طب ايه رايك في زينب اللي معايا بقى فين الرصيد ده زينب ايه لا وزينب مش شرف ليها بصراحه تحيا المغرب على ايه رايك ها على مالك ايه رايك على مالك عندك يا لهو على الكابل يا خرابي يعني انا عايز بس اشيل ال يا شيل النعمه دي حرام والغوايش والالماس الدهب دهب فالصو طبعا لا والله دهب لو النبي اه والله خلي بالك احسن حاجه توقعها تعالى لا انت مش بالكاميرا هنا كاميرا اهو نقول لهم اهو مساء الفل كاميرا اهي جوه اهي اهي اعمل لهم اهو اهو تعال ادي كاميرا انت عايز ايه معانا في الكاميرا تعال اهي ادي الكاميرا اهي وحياه ربنا وحياه ولادي نتكلم انجليزي يا اخي ولا فرنساوي ولا غني غني طب اهي طب اهو طب اهي كنت فهمني ده بقول ما كتفهمنيش اسكتي بقى طلعت بس اتجنن تحيا المغرب بجد يعني شكرا بجد بالذات بالذات كده في كاميرات شايفانه فعلا اه طبعا اهي دي كاميرا ورا الازاز دي كاميرتك ورا الازاز في النص اهو مش شايف تعالى زينب جنبه هنا مش شايف ايه رايك خلي بالك مني اسمه خلي بالك مني خلي بالك من فيفي بس ايه رايك مين قول لي رايك انت مش هتجاملني انت عارفه اصلا انا ما بعملش برامج والله ما انا كمان اللي هو ايه وانا كمان لولا المشوار دي جايباني مشوار وانا كمان تجمع بعدين انت قلت لي انا بعمل برنامج وعم. انت ما ينفعش اقول لك هقول لك ايه طب اعمل ايه ولا حاجه بس انت شايف ايه يلا كلم اهو اعمل ايه قول لهم بقى خلي بالي من فيفي خلي بالك من فيفي فعلا خلي بالك من فيفي فعلا